وين وين وين؟ تهبلنيش. فوق طلع طلع فوق طلع فوق. اذا انا هنا غلط يعني يعني امه. محلاه. سنايبرات سنايبرات صاروا. هذا ال team الثالث، هذا ال team الثالث. عجبتني الحركة تبعت البلوبة. Already inside the ring. Now they'll have to come to me. أنا تقدر تجيبني بتعرف أنت. ما بديش أطلع بينقض عرضي. خليهم يدقوا ببعض، كلهم خايفين. كله خايف. ما هو المشكلة ال respawn عندهم. انسى خلص انسى، أنا بخوف قاعد صدقني. في sniper اوعى تجيش. طلع كوستي قديش حاطط gas traps يا زلمة. لا معبي المنطقة. نط نط على تبعت اوكتين. ما هو هيك مفكر اطلع فوق بس مش عارف هم وين. بين مكمبرين في الدار. ايوه بعرفها هيك. هذا كوستك مش مقصر، حامي الدار كويس. يمينك يمينك حيطلع من يمين كنا سمعته. ضايل تيمين. طب وين الثاني؟ ما متخبيين مع بعض يعني هم؟ تحالف. هذول قاعدين يفقعوا، معناته في واحد هون حواليهم. المشكلة انس هالكهم من فوق، هالكهم انس. ساعة هم مش عارفين شو يسووا. فاكرين 10 فوقيهم. وتروا اهلي وتروا اهلي. في واحد ثالث، ال team الثالث اصلا. طلع الحيوان والدرع الاحمر تاعه. شكل معيش بمات. كفو عليك. R99 R99 يلعن روما يا زلمة. I'm already in the next ring. More time to gather supplies. نعم اخت الغاز يا زلمة مش طبيعي. طلع 3 على الشباك. بي لو بوم بس. شوف الصندوق هذا فيه بوم، شوف الصندوق هذا فيه بوم. هاي الثالث على الشباك. ما في. في واحد طلع انا بس بطلع من وراك. يلا ولا انزل انطرد. كيف شفته يا زلمة؟ مش والله عداك العيب، اقسم بالله عداك العيب، عداك العيب. وين الثالث؟ انا هذا مش عارف وين الثالث. كوستك لحاله يا زلمة. لا؟ مش احنا وقعنا كوستك؟ لا يعني. كوستك لحاله سولو، خلص اخذوا ال game يلعن عرض مش نوبات.